خوتي، تحياتي لكم وشهر مبارك عليكم ديال رمضان ان شاء الله بحول الله، وقريبه العيد ان شاء الله. خوتي، غادي تشاهدوا هذا الفيديو هذا بالنسبة للشجر الزباره اللي كنزبرو سميتو. الشجرة خاصها تبقى واقفه. الشجرة دائما اللي بغى يتهلا في الشجر ديالو يخليه واقف، ومنين تطلع الشجرة مزيان وتضرب واحد 6 سنين، 7 سنين، 8 سنين، راه الشجرة المهم خاصك تربيها من الاول، تربيها من الاول. les branches ديالها طاشيهم، الراس ديالها دائما ضربوا ضرب الراس ديالها، ضربوا على ال brindille، دائما ضرب الراس على واحد les branches صغير دائما خوتي، لان الشجر راه صعيب التربية ديالو، راه الانسان خصو يفكر مزيان. والشجرة منين دير هكا، الشجرة منين كتكبر ودير هكا صافي الانسان كيسمح فيها. شنو كنديرو حنايا؟ شنو كان الانسان شنو خصو يدير؟ منين تشوف الشجرة دارت هكا، اجي العنق ديالها غتشوف les brindilles، واحد ال brindille طالع جوج ولا ثلاثة، وتضرب ضرب الغليظ العنق ديالها، ضربو وغتخلي غتضرب العنق ديالها وتخلي الشجرة طالعه واقفة، وتضرب الغليظ على ال brindille. شوفوا الفيديو ديالي انا، تبعوا الفيديو ديالي انا وشوفوا هذا الشرح هذا اللي قلت لكم، شوفوا واش هو هذاك ولا لا. تبعوا la vidéo مزيان. خوتي الا بغيتو تهلاو في الشجر ديالكم هكا ديروا خوتي، ديروا الزباره بحال هكا. الشجرة منين تكون صغيرة كتكبر عام الاول الثاني الثالث الرابع حتى كتوصل واحد 20 سنة، راهي ملي كتوصل الشجرة 20 سنة راهي الا بغيتي تردها صغيرة jeune تردها صغيرة، تردها دائما تهلا في الراس ديالها، دائما الراس ديال الشجرة عمرك ما تخلي الشجرة دير هكا. الا دارت هكا صافي غير رميها، صافي غير قلع ورمي الشجر. الشجرة دائما تبقى jeune وصغيره، تخليها واقفة كما كتشوفوا الفيديو. خليو الشجر واقف، والراس ديال الشجرة خليوه دائما jeune. كل عام تضربها على ال brindille، كل عام تضربها على ال brindille، عاوتاني كل عام تضربها على ال brindille. les brindilles خصك تهلا فيهم باش الشجرة ما تبقاش غليظة في الراس ودير هكا. الا دارت الشجرة هكا تعواجت صافي. خصكم دائما تربيو الشجرة. تكون صغيرة دائما، واخا دير 10 سنين، 20 عام، راه 30 عام، خاصكم دائما الراس ديالها تهلاو فيه، تضربوها على ال brindille باش تبقى دائما jeune. الشجرة خاصها تبقى دائما jeune خوتي. راه بزاف الناس اللي يسمحوا في الشجر ديالهم، يعني الشجار كيدير ملي كيكبر، كاين الشجر كيدير هكا كيعوج. علاش اخويا؟ الشجرة بغيتي تهلا في الشجر ديالك خليه واقف كما كتشوفوا الفيديو ديالي. لاحظوا مزيان الفيديو. اخوان الناس اللي كيخدامين في الفلاحة، راه كاين الناس اللي ما عندهم غرض، كيصبر ويمشي صافي عاوتاني. المهم كاين الناس اللي ما عندهم غرض، كيصبر يصبر كل عام، ما كيعرفش يصبر، ما كيعرفش يصبر، دائما كيبقى الشجار كيولي ما مزيانش. الانسان اللي كيعرف يصبر يدير الزباره ديال التفاح، ديال البعويد، ديال المهم اي نبات، يعني اي نبات الانسان خصو يعرف يصبر. الطريقة ديال الزبير راه خصها تكون راه عندها حتى هي ديبلوم، راه ماشي يحبس وزبر. الانسان خصو يتعلم، فهمتي؟ الانسان خصكم تعلموا خوتي. اما باش تربي الشجر بواحد المشقة وسميتو في التالي يبقى يديرها هي عواج، خص دائما الشجرة تبقى واقفة. وهذا الشجر هذا اللي كنزبرو راه Pink Lady اللي كيطيب بالبرد، ودائما هو ال Pink Lady كيبغي l'espace ما بين عود وعود يبقى. المهم الا كان ما بين كاين ثلاثة د العواد، واحد فوق واحد فوق واحد، والثالث فوق منهم، حيد الوسطاني. الوسطاني هو اللي كيتحيد باش كيبقى l'espace. هو كيبغي l'espace ال Pink Lady كيبغي l'espace، ولكن ال brindille تهلاو فيهم. اما العود الغليظ طير عليك، الشجرة تبقى jeune دائما. شوفوا الفيديو، تابعوا الفيديو ها العار اخوتي، لما تابعوا الفيديو الله يرضى عليكم. خوتي عواشكم مبروكه وتبارك الله عليكم، وفي الفيديو المقبل ان شاء الله. وبارطاجيو la vidéo، عجبكم الفيديو، انا كنحس بكم هذا الفيديو هذا عجبكم بزاف. المهم بارطاجيوه مع الاصدقاء مع الحباب، وتبارك الله عليكم وعواشكم مبروكين وبصحتكم العيد ان شاء الله السيمانة الجاية، وتبارك الله عليكم الغزلان.